يا جماعة، ال social media اليومين هدول ما عم تهدأ أبداً، وآخر خبر عامل ضجة كبيرة إنه الفنانة ليلى أحمد زاهر وزوجها هشام جمال عم ينتظروا مولودهم الأول. الخبر انتشر بسرعة خيالية، والمتابعين بين مصدق ومتحمس وعم يبارك من هلأ. والصراحة الثنائي من وقت ارتباطهم وهم دايماً تحت الأضواء، خصوصي لأنه علاقتهم كانت من أكثر العلاقات اللي الناس حبتها بال social media. كتير ناس كانوا يحكوا إنه في بينهم انسجام واضح، وطريقة دعمهم لبعض كانت ملفتة بكل ظهور إلهم. وبعد انتشار الخبر التعليقات بلشت تنزل بشكل جنوني، ناس عم تقول إنه ليلى صارت بمرحلة جديدة بحياتها، وناس تانية عم تحكي إنه هشام واضح عليه الحماس من هلأ ليصير أب. وفي متابعين رجعوا ينشروا صور قديمة لإلهم ويقولوا إنه علامات الحمل كانت باينة من فترة بس ما حدا انتبه. أما ليلى فهي معروفة بعفويتها وقربها من الجمهور، ولهيك أي خبر عنها بسرعة بيتحول لترند. وغير هيك الجمهور حس.